السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة جديدة على مدونة المحترف. نعم، إنها حلقة خاصة بنكهة خاصة. هناك شيء غريب في الصورة. هناك ضيف معنا اليوم، وهو الأستاذ سفيان سبلة، أستاذ في مدرسة شيربروك، ليس كذلك؟ أكاديمية الشعر. نعم. طبعا بمناسبة حلول السنة الدراسية الجديدة حاولت أن أختار لكم موضوع سنتناقش فيه مع الأستاذ، وهو خاص بمستقبل مطوري الويب في المغرب. فأعتذر إذا بالنسبة للدول الأخرى كون أن الموضوع سيكون محصور على المغاربة فقط. لهذا سنبتعد نوعا ما عن اللغة العربية الفصحى، وسنمر إلى لغتنا المغربية الدارجة المغربية حتى يسهل التواصل مع المشاهدين والمتابعين هذه الحلقة. سي سفيان، مرحبا بك. شرفي. انت اول واحد كيدش هذا الاستديو هذا. كشفنا اننا اليوم غادي نهضروا معك على واحد السوجي اللي بزاف الناس كيطرحوه، شنو هو المستقبل ديال ان ديفلوبور في المغرب اون جينيرال، وخصوصا في الدومين ديال الويب. اذا قبل ما ندخلوا في موضوع اليوم، نبغيو انك تعرف الناس، خصوصا وان كان لك بزاف ديال الحلقات على مدونة المحترف اللي من خلالها او من خلال البرنامج اي تي اكسبيرينس. لكن ممكن انك تقدم لنا راسك اكثر. اولا صون في بليزير سعيد بزاف اللي كاين في الاستوديو ديال امين ابراهيم. هذه استوديو المتواضع. اول فيزيت ليا واول فيديو غادي نبان فيها، دونك انا ما تنديرش الفيديو، ما تنبانش فيهم. نعم. دونك سي دي توتوريال. هذه اول مره غادي تبان. دونك اللي تيعرفني في لاباج ديالك، اللي ما تيعرفني دونك جو بريزونت. دونك سفيان سبلة، donc l'animateur de le blog Soubela Learning, que ce soit sur YouTube, donc c'est les émissions IT Experiences, et ingénieur consultant, les technologies web, les expériences web en général. Donc, entre parenthèses, tout ce qui est technologie web actuellement, qui est une talab كتير على les formations. Donc les formations, que ce soit le cycle fondamental, technicien spécialisé, que ce soit les cycles supérieurs. Vu que j'enseigne le cycle supérieur, j'enseigne que ce soit les techniciens spécialisés, que ce soit les masters, que ce soit les licences. Donc عام على عام كاين واحد الطلب كتير على les nouveaux domaines, surtout que كاين un besoin. Les sociétés في المغرب راهما دابا في développement en cours de progression, donc محتاجين des éléments qui sont compétents dans le domaine هذا. Donc ce qu'on essaie de faire, c'est de préparer les gens, de les former باش يقدروا يكونوا aptes لهاد les besoins هذو اللي كاينين في la société. هذه لا كيسيون ديالك. نزيد شي حاجه اخرى. لا كيسيون ديال دابا حنا اولا ما عطيناش واحد النظره على الديفلوبمون اون جينيرال. كاين دابا الناس اللي دابا باغ اكزومبل تيشد الباك، دابا كاين الطلاب اللي يشدوا البكالوريا تيقول لك بون الديفلوبمون فيه فلوس، لا الديفلوبمون ما فيهش فلوس، انا غادي نمشي ندير تخصص اخر. يعني في المغرب باش نحاولوا اننا نحطوا المغرب الا جينا نشوفوا المغرب عنده ان بوزوان في كاع لي سيكتور. حنا المشكل ديالنا في المغرب ماشي هو لي ديبلومي. في المغرب عندنا الملايين ديال لي ديبلومي، que ce soit في لو سيكتور بريفي que ce soit لو سيكتور بوبليك. المشكل عندنا في لي كومبيتونس، المشكل ما عندنا في الناس اللي تيبداو. الابداع ما عندناش في البلاد، قليل، ما نقولش لك ما كاينش ولكن قليل. مي انا جو سي تري بيان الا عطيتي لي زوتي لاي واحد غادي يقدر يصاوب ان برودوي اللي هو اكسيلون، يقدر يصاوب جو سي با ان سيت كي اوفر ان سيرفيس. ولكن حنا عندنا مشكل في المغرب اللي سكو جو ريمارك سي كو كاين واحد البلاجي. انت امين درتي واحد البلوغ ديال مثلا توسكي انفورماسيونيل في واحد نقولوا في لا سيكوريتي انفورماتيك ولا شي حاجه، غادي ينوض واحد غيبان ليه بلا امين راه غير نجاح في هذا لو سيستيم هذا، غنوض غندير لا ميم شوز. ماشي غادي نوض ندير شي حاجه اخرى كي كونكورونس امين راه تينوض تيدير نفس الحاجه. دونك تلقاو راسنا في الاخر عندنا 70 برودوي غادي في لو ميم سونس. برودوي فيه لا ليفريزون دوميسيل، برودوي واحد اخر فيه جو سي با كوا، برودوي واحد اخر فيه البلوغي مع الريزو سوسيال. دونك تنبقاو تنضربوا في نفس الحلقه. هذا هو المشكل. دونك ان سيغتان مومون ولا عندنا الكثره ديال لي برودوي ولكن لا كومبيتونس ما كايناش. واخا اي واحد ممكن يديفلوبي. واخا دابا نرجعوا لهاد النقطه ديال لي كومبيتونس. فين تلاحظ الخلل؟ باسكو انا سيد اللي كيشد البكالوريا هو دائما تيتبع الموجه. نقول لك انا نهار درت اي تي اكسبيرينسز
الحلقات ديال اي تي اكسبيرينسز اللي وصلوا دابا شي 9 ديال الحلقات، وكل حلقه فيها ساعه ديال المشاهده ولا كانوا الناس الكريتيك تيقول لك ساعه باش دير توتوريال. انا ما كنتش ندير توتوريال، انا كنت ندير اون فورماسيون كومبليت. الا خدينا مثلا الفيديو اللي اكثر مشاهده عندي هو ديال لا رياليزاسيون ديال اون بانيير بوبليسيتير فلاش. كلشي تيقول بلا سي دي باسي اكسيتيرا، ولكن علاش كاينه كثره المشاهده؟ حيت باقي عندنا لو بوزوان اليومي هذا. دونك الناس كي سون فورمي في لي زيكول يسون فورمي انه ياخذ من عند الاستاذ المبادئ الاساسيه وخصو هو يمشي ديفلوبيها ايور. ما يمكنش واحد طالب في البريمير اني قرا مثلا الموديول ديال ادوبي فلاش غادي يخرج من ليكول غادي يمشي على برا وغادي يديفلوبي لا كومبيتونس ديالو راسو بسهوله. امبوسيبل، حيت يلاه قال بسم الله. دونك الاستاذ هو لونكادرون، هو لو كوتش، هو لو فورماتور. دونك الا ما كانش عنده اصلا الاستاذ الامكانيات ولي كومبيتونس انه يفورمي هذاك ليتوديون، انه ياخذ واحد غنقول لك واحد ماشي كومبيتونس، مي غنقول لك ياخذ واحد لوتي اللي هو بروفيسيونيل، واحد لاكي لي بروفيسيونيل يعني اللي غيخدم به، عمر هذاك الدري ما غيديفلوبا حتى يخدم في واحد لا سوسيتي. هذه كارثه اخرى ملي تنوصلوا للهضره على الانتربريز، كارثه اخرى هذيك سي اوت شوز. دونك انا نط درت هذوك لي فيديو علاش؟ باسكو فيهم لي زاستوس بروفيسيونيل اللي غادي تاخذ هذيك لاستوس غتخدم تدمر عليها واحد ساعه ديال المكانه، غادي دير واحد نقولوا واحد لا بروميير سيمين غادي تخدم فيها واحد الحلقه مثلا، ولكن تخرج عندك اون كومبيتونس بروفيسيونيل. واخا ممكن تذكرنا فقط بالشانل ديالك على الشانل سي غادي سي اي تي اكسبيرينسز داكور ولا سفيان سوبيلا. سينون سور لو سيت لو بلوغ ديالي راه كاين كاع لي فيديو سي سوبيلا ليرنين بون كوم. فوالا غادي تلقاو اللين ديال الشانل دابا تيظهر لك كما كتشاهدوا على الشاشه، وغادي تلقاو كذلك لو لين ديال لاباج فيسبوك ديال ليميسيون اللي كيقدمها، وكذلك تلقاو يعني اللين ديال البلوغ اللي الناس اللي بغاو يتبعوا يديروا. غادي نرجع معك لواحد السؤال اخر، يعني في نظرك انت واش يعني كاين بزاف الناس اللي دابا كيقراو في لوف بي بي تي كيقراو ديفلوبمون ولكن كيحسوا ان كاين واحد لو مونك يعني في يعني كو سوا في بي بي تي كو سوا في بي بي تي كو سوا لي زيكول بريفي اللي كاينين لو سيكل باك بلس 2 سي با ان سيكل دابروفونديسمون. انا عندي اون اكسبيريونس مع لو بي بي تي، عندي اون اكسبيريونس مع لا فورماسيون بروفيسيونيل اترونجير كو سوا ماروكان. هذاك سي ان سيكل اللي تيبريباريك انك من بعد هذيك باك بلس 2 مثلا غادي تبدا تكتشف شنو هو الميتي بصح وغادي تتخصص في التروازيام اني 2 ans تتشوف فيها بزاف ديال الموديل تديفلوبي بزاف ديال لونغاج. ولكن الا خديتي هذاك لو ديبلوم وجيت جلست الثانويه كنقول لك انت توي فور في ان لونغاج دو ديفلوبمون غتقول لي تندير بي اش بي وتندير جافا وتندير شويه تاع دوت نت وتندير اوراك وتندير ماي سكويل، ولكن ما عندوش تخصص. الوغ تروازيام اني يتخصص واش غادي نمشي ويب، واش غنمشي لوجيسيال، واش غنمشي مثلا سيرفر، واش غنمشي ريزو. يعني داك التخصص فين تاخذ انت ديك لا كومبيتونس ديالك اللي تتولي فيها ما غنقولش لك تولي اكسيلون مي تتربي هذيك لا بيرفكسيون. واخا يعني على هذا الاساس يعني باك بلس 2 راه سي ريان سي با سوفيزون. يعني الناس اللي كيعتقدوا ان باك بلس 2 افيك اكسبيريونس بروفيسيونيل خصك تكون تخدم اون باراليل غادي تستافد. الا كنتي تقرا اون فورماسيون باك بلس 2 هي تتقرا سون افوار اون اكسبيريونس بروفيسيونيل باراليل ما كافياش. الوغ بالنسبه لك يعني تقريبا شحال من سنه باش تقدر تميتريزي واحد اللونغاج ويب مثلا بي اش بي؟ بي اش بي سي با ليميتي حيت تديفلوب. بدينا حنا بلي بروميير فيرسيون بي اش بي 3 اكسيتيرا، دابا وصلنا ل بي اش بي 6 سون كور دو ديفلوبمون، نقولوا بي اش بي 5 افيك لي زيفولوسيون ديالو. ça se limite pas. علاش؟ باسكو بي اش بي كوم لونغاج بوحدو سي ان لونغاج كو تو بو ميتريزي في ان موا، تقدر تولي تديفلوبي به حيت انت ديجا تو ديفلوب افون بحاجه اخرى. ولكن بي اش بي راه عنده دي فريم وورك زين سيمفوني فيه بزاف تاع لي فريم وورك كو تو دوا ميتريزي حتى سوسيتي تخدموا بلي فريم وورك. ولكن خصك ديفلوبي عاوتاني اون كومبيتونس ديال انك انت تولي ان سيغتان مومون انت تديفلوبي فريم وورك ديالك ديال الديفلوبمون ديالك. وهذه كاينه اون ايبيزود اللي درت كي كونسيرن صح انت هذاك بالنسبه لي هي لا كومبيتونس. انا ديفلوبمون مثلا بي اش بي سي كو تو ديفلوب تي بروبر زوتي، ماشي تخدم لي زوتي ديال الناس. سي بيان دو لي ميتريزي ولكن اون ميم طون الا كنت انايا ان اكسبير ولا نقول انا بروفيسيونيل خصني نعرف نديفلوبي مي زوتي. واخا وبالنسبه للناس اللي كتلقى مثلا تيديروا لك دروس على الويب تيقول لك فوالا اولا واحد الكورسوس تيقول لك غادي نخليك تعلم البي اش بي مثلا في 2 موا اولا 3 موا تولي بروفيسيونيل. ممكن سي بوسيبل ولكن ما تنهضروش حنا مع
مع انسان عاد اكتشف بي اتش بي و اون 2 موا غتولي ان بروفيسيونيل. لا حنا تنهضروا مع انسان اللي عاد اكتشف. لا امبوسيبل تولي ان بروفيسيونيل 2 موا ولا 3 موا. ما يمكنش حيت انا ملي تنقول لك ان بروفيسيونيل تيميتريزي بي اتش بي صافي يخدم على دي بروجي اون بي اتش بي qui sont purs PHP, qui sont basés avec du codage propre PHP ou là on oriente objet ou les choses. ولكن باش en 2 mots وليتي professionnel, le mot professionnel ça n'existe pas عند quelqu'un qui découvre. Ça existe عند quelqu'un qui pratique et qui pratique des projets qui sont réels. ولكن كيفاش غادي براتيكي دي بروجي ريال هو اصلا ما هنا فين كاين اللبس، هنا فين الناس ما فاهمينش كيفاش يمانتونيو الكورسوس ديالهم. تيدخل تيقرا وتيقرا مثلا ان موديول تيدير ان بروجي في وسط ليكول ديالو تيحس براسو بلا البروجي ديالو ما فيهش دي بوغ الوغ il se prend pour quelqu'un de professionnel. تيخرج تيقول لهم انا جو سوي اكسبير في البي اتش بي صوبت ان بروجي درت ولكن ملي تجيبوا لابواط عندك وانا طرات لي مع بزاف ديال الناس تجيبوا لابواط عندك تقول لي شنو تدير في بي اتش بي تقول لك انا تندير هذه وخدمت على بروجي ساشون دوك لي بروجي سي دي بتي بروجي دارهم في ليكول ولا دارهم فريلانس على برا الوغ تنجيبو تنحطو في ان بروجي ليت انورم مع ان اورغانيزم مع مولتي ناسيونال ولا تلقى راسي تنضيع الوقت. دونك هنايا فين هو البروفيسيوناليزم؟ واش ليكسبيريونس والكومول في دي بروجي كبارين كي اون لا فالور ولا دي بتي بروجي فريلانس درتيهم مع دي بواط؟ دونك هنايا الواحد يسول راسو وغيعرف يجاوب ويل فا سو سيتوي وغيقول واش انا ديك الساعه بروفيسيونيل او با. واخا ولكن يعني رجوعا سميتو يعني الكوتي ديفلوبمون ويب بالنسبه لك انت باش نهضروا على ان ديفلوبور ويب شنو هما الحوايج اللي خاصنا شنو هما الحوايج اللي خاصو يميتريزيهم؟ الوغ ان ديفلوبور ويب الا جيتي تشوف الواقع ديال المغرب ديالنا للاسف انايا ديفلوبور ويب وانت ديفلوبور ويب وصحابنا اللي تيشوفونا سون دي ديفلوبور ويب علاش؟ باسكو ils ont accès à la technologie où ils arrivent à créer des choses. Moi, je dis qu'il y a des projets parce que le terme projet c'est autre chose. Ou créer des éléments. Même ceux qui créent des éléments web, genre une petite page, une petite maquette intégrée au header, ce sont des développeurs web. Parce que ce qu'ils développent par le web. Ils développent chez Haja Machi web. ولكن un développeur web, شنو هي la mission ديالو؟ Un développeur web ou un webmaster, quelqu'un qui fait du webmastering, c'est quelqu'un qui travaille sur un projet web de A à Z. واش الناس تعرفوا A à Z شنو في وسطها les phases ديال هذا البروجي. Depuis la partie web design, le découpage, l'intégration, حتى là maintenant c'est la création de solutions. الناس راه تعرفوا يصاوبوا الماكيت وتعرفوا يردوها HTML وتعرفوا ينتجريوها ولكن malheureusement ils ne savent pas réaliser des solutions. Donc les solutions شنو هما؟ c'est que انا عندي un projet déjà qui est existant موجود مصاوب وتيجي عندي انا ان كليون حيت انا كونسلطون تنقول ليه انا ديفلوبور ويب دونك جو سوي ان كونسلطون في الويب تيجي تقول لي فوالا عندي ان بروجي عندي فيه مشكل بغيت نزيد ليه مثلا واحد لي موديل بغيت نزيد ليه دي فونكسيوناليتي هذا سي ان نيفو طالع باش تشد ان بروجي اكزيستون كوديه واحد يمكن مكلخ يمكن واحد ما عارفش انت شكون لي ديفلوبور تقرا لو كود tu dois lire le code le comprendre l'optimiser et l'adapter les besoins du client ديالك و développer la solution sans toucher لهذاك le site هذا c'est un développeur. Là je peux dire que dès que la personne c'est un consultant développeur. هذا كون باقي ما عطيتيناش يعني بالنسبه لي انا بيسكو هاد ليميسيون ديال غادي يشوفوها مبتدئين اللي تما باغيين يطمحوا انهم يكونوا دي بروفيسيونيل باقي ما عطيتيناش اشنا هما الحوايج اللي خاصو يركز عليهم في البروسيس ديالو. السوليوشن يسمى بالنسبه لي جون اللي عاد بداو انا تنقولها ميم الطلبه اللي تيبداو عندي في لا بروميير اني تيكونوا خداو ديجا اون سبيسياليتي مثلا تيقول لك انا ملتي ميديا ولا ويب ولا هذا مثلا الديبار ديالهم في لا بروميير اني الحاجه اللي خصو يركز عليها سي كو كاينين دي موديول هذا بالنسبه للناس اللي بغاو يمشيو في الديفلوبمون في لانجينيوري ما تهضرش معاك جوست ان ديفلوبور ويمشيو في كورسوس دانجينيوري كاينين دي موديول اللي خص الانسان يركز عليهم ولا ما لقاهمش في ليكول حنا راه تنديروهم يدخل عندي لاباج يشيرش il fait une demande كاينين دي جون في المغرب الحمد لله كي سون لا ils sont prêts à aider les gens بحال كنت بحالي انا مثلا بالله عط الله انا دابا اللي تنقلبوا بالله عط الله غنعاونوا الناس غادي ما راه داك الشيء راه عارفين شنو كاين ما غاديش نحتاج نقلب دونك حنا اون ايسي دو راجوتي دي زيليمون
ياك انا ساهل عليا ندير واحد جوج ديال الفيديو ثلاثه واعرين ومن بعد نبدا ندير لا بوبليسيتي مثلا ليكول اللي انا فيهم نبدا نجيبهم يقراو. انا سا مانتيريس با، سكي مانتيريس شوف لا فيديو استفدتي قول الله يرحم الوالدين والله يسهل عليك كل طرف الخبز. حنا هادشي اللي بغينا. دونك بالنسبه لواحد اللي دخل لا بروميير اني وعارف راسو بغا يمشي في لو ديفلوبمون، حيت الويب اون جينيرال ولا لا تكنولوجي ويب ولا لانفورماتيك اون جينيرال سي دي سبيسياليتي. هي الويب راه فيه بزاف دي سبيسياليتي، فيه الويب ديزاين سبيسياليتي، l'intégration spécialité, le codage et le développement spécialité. Mais en général, بغيتي تبدا l'algorithmique ça تكون صح مزيان. algorithmique niveau 1 niveau 2 يعني procédural orienté objet ما نهضروش فيها مزيان. ندوزو لا بارتي مثلا tout ce qui est templating. لا بارتي HTML5 CSS3 حيت هما اللي كاينين دابا. الا الاستاذ قال لك حنا مثلا نديرو HTML4 ونديرو CSS2 ولا الاستاذ سمح لي راه ما كايناش حيت دابا HTML4 مشى ما بقاش. دونك دابا HTML5 غنبداو بشويه HTML4 باش نفهموا شنو هو HTML. مي اون دوا باسي HTML5. كي لقى راسو ما قراش HTML5 كاع في هذاك الموديول لا يا بروبليم فو ريكلامي كو خصني نقرا HTML5. ما قراش ليك وطابا لو شوا باسكو راك ديجا انسكري سير قرا راسك. انت HTML4 هو لا باس تخرج وتقرا على برا وتحاول تهرب. دونك HTML5 CSS3 هاد لا بارتي هادي ماشي ا ميتريزي، شي حاجه اكثر من ا ميتريزي. C'est-à-dire il faut pratiquer sur des projets n'importe quoi. نخدم على دي توتوريال نجيب دي ماكيت نانتيغريهم نحاول نخدم حيت هذه هي لا باز. لا بارتي انترفاس مهمه هي كومونيكاسيون مع الكليون. هذه l'algorithmique. دزنا لا HTML5 CSS3 ندوز لا بارتي كوداج كليون. خطير ماشي مهم خطير. انت نقول كوداج كليون سي جافا سكريبت ولي فريم ورك ديالو خليهم ديكو حنا نهضروا على جافا سكريبت مع جي كويري اجاكس اوسي. دونك هنا تنهضروا على لا تكنولوجي جافا سكريبت. خصو يكتشف فيها الكوداج سامبل ديال جافا سكريبت ويدوز شويه جي كويري ويمشي لاجاكس تا يعرف شنو هما الكوداج اجاكس لي فونكسيون. حيت الناس دابا الكارثه ديال هاد لابارتي اللي هي كليونت اش تيوقع لهم تيمشيو تيتيليشارجيو لي بلوغين جي كويري. عمر بابا ما عرفوا هذاك الكوداج شنو فيه. عمر ما قرا الكود ديال دابا هو مرول ولكن نو سي با شنو هما هذاك الشيء اللي تيحط. هو كوبي كولي وعند بالو راه خدام بالجي كويري. انا طرات لي مع بزاف الناس تيجيب لي شي سيت كله جي كويري تيخلعني تنقول لي هذه كي درتي ليها واحد البلوغين هذيك خدامه بلوغين واخا تقدر تادابتي ليا هذه ما هذه وما نعرف لا لقيت دابا نمشي نقلب مصيبه. دونك انت ديفلوبور اي تو سي ميم با داك الكود اللي حاط في السيت ديالك و تو فو مانتونير في اللون تيرم. tu vas le maintenir السيت ديالك وما غاتقدرش تمانتوني. دونك انت ما عندكش بلوغين ولا ما بقاتش عندك اون سورس بغيتي دير لي موديفيكاسيون ساهله ترون كلشي il faut maîtriser. Donc la partie client JavaScript ولات un élément اللي كريتيك في ان سيت. il faut le maîtriser à 100%. تعرف وهذه سي لا بروشين ايبيزود ديالي سي لا بارتي جي كويري. لقيت مشاكل مع الناس انا تنصاوب لي فيديو على حسب المشاكل فما نكتشفش المشكل ندير الفيديو ديالها. en tout cas غادي لا بارتي كليونت ومن بعد اون دوا شوازير كان لونغاج. ما نقولش لك انا غادي تميتريزي كاع لي لونغاج. غادي نجيب دويره على لي لونغاج دو ديفلوبمون PHP J2E بالنسبه لا بارتي اركيتكتوري شويه كومبلكس شويه ديال دوت نت هذا. ولكن il faut finalement choisir un langage نولي فيه اكسيلون. الا بغيت البي اش بي اعرف راسك غادي تمشي في واحد لو كوتي واحد لو دومين لي تو سكي بورتاي تو سكي سيت فيترين تو سكي ابليكاسيون ليجير. نعرف راسي راه غنمشي في هذا لو دومين. بغيت تو سكي ويب مي اركيتكتور لوجيسيال سي نمشي J2E او لا دوت نت. دونك انا تنفضل J2E لان دوت نت تو سكي ميكروسوفت. لا ان شاء الله غادي نعاودو نديرو شي حلقه اخرى باش نحاولوا اننا نهضروا على التوجه في الديفلوبمون ويب اذا كان ممكن. توجه سيتاجي يعني كيف قلتي دابا مثلا الا اختاريت بي اش بي راه عارف اش خاصني ندير. اختاريت هذه اش ندير يعني هذا غادي يخص واحد خصنا نعرفوا حنا التوجه الصافي خصنا نعرفوا لافنيغ ديال الويب فين غادي. الوغ لي جون كي سون في لو دومين كي سون دي كونسلتون مثلا عارفين بالله مثلا جو ديري لافنيغ ديال الويب فين غادي. لافنيغ ديال الويب غادي في دو بيريفيريك. شنو هو principalement mobile
دوزيام تيب سي تو الريست، ما بقاش البي سي هو البرينسيبال. يعني ملي كتقول موبيل ان لي سيت ويب يكونوا ادابتي للتليفون سي اكسيسيبل دوبوي موبيل. دونك يا اما ابليكاتيف ابليكاسيون اندرويد ولا اي او اس ولا ميم بلاك بيري. Sinon, tout ce qui est accessible format web, c'est-à-dire format mobile. Ça veut dire que maintenant, on le responsive design, c'est énorme. Ou le hadata, dans la technologie, c'est le responsive design. Tout le monde en parle. والعجيب هو نهار درت الفيديو ديال الريسبونسيف ديزاين الناس ما فاقوش بالله. وي راه كاين. شوف هذا واحد الموضوع اخر خصنا نطرحه. لان علاش انا ذكرت الريسبونسيف ديزاين. ريسبونسيف ديزاين حيت باش نقول لك انا دابا اكطويلمون شاك بروجي تنخدم عليه تيقول لي تلقى في الكاي دو شارج بروجي ولا لو سيت ولا لي تمبليت ادابتي افيك لو ميديا. صافي دير لا ميثود دو ترافاي من الاول خاصها تكون بازي على ريسبونسيف ديزاين. دونك صا لا ضمن ريسبونسيف ديزاين خصنا نديرو واحد ساعتين اخرى. لا هذا موضوع اخر ان شاء الله حتى نجي عندك ونهضروا فيه. اذا طبعا ما غاديش غادي نعطيك اخر سؤال وغادي تجاوبني لا قبل ما هذا لان الوقت ما بقاش. لو موند ديال ديفلوبمون ويب فيه الفلوس ولا ما فيه؟ فيه الفلوس، فلوس صحيحه كيما سميتو فيه الكرمو. ولكن اسمح لي باش ما نوقفوهاش هي في هذه النقطه هذه فيها الفلوس، ولكن شكون اللي تيعرف يدير فيها الفلوس؟ الناس اللي كومبيتون متفقين. هذا معروف، هذا لا غبار عليه. اذا طبعا الموضوع كبير وما يمكنش ان انا نلخصه في 20 دقيقه و 22 دقيقه. كنت سعيد جدا انني نتواصل معكم، والى عجبكم اللقاء ممكن نديروا لقاءات عده مع الاخ. مرحبا بك في الرباط ان شاء الله قريبا. فالى عجبكم ما تنساوش انكم تحطوا لي لايك ديالكم، لي كومونتير ديالكم، وفي انتظار استفساراتكم كذلك. كنت سعيد جدا ان اتواصل معكم من خلال هذه الحلقه. يمكنك دائما متابعه رغيب امين على مدونه المحترف فقط على الرابط www.tshipprofessional.com. يمكنك كذلك الانضمام الى اكبر واضخم قناه على اليوتيوب فقط بالنقر على زر سبسكرايب. ازيد من 200,000 مشترك. يمكنك كذلك الانضمام على صفحتنا فيسبوك facebook.com/tshipprofessional. ازيد من 400,000 معجب ومهووس بالتكنولوجيا. اراكم ان شاء الله في حلقه اخرى باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باي.